السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة بسيطة اللي هي كرة البطاطا المهروسة المقلية المقرمشة، طبعا مع سر قرمشتها. تعالوا معي مع بعض نشوف المقادير وطريقة تحضير، واتمنى لكم فرجة ممتعة. يلا تعالوا نشوف مع بعض المقادير. في عندي هون من 6-7 حبات بطاطا صغيرة مسلوقة ومقشرة. في عندي هون معلقة صغيرة من التوم الباودر، معلقة كبيرة من عصير الليمون، ملح حسب ذوق، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأحمر مجروش حار، معلقتين كبار من الكزبرة الخضراء مفرومة ناعمة، قرن فلفل حراق قطعته أنا صغير، طبعا هذا اختياري، معلقتين كبار من الكعك المطحون، 4 معالق كبار من طحين الرز. إذا مش متوفر فيك تطحني الرز وتنخليه. وفي عندي هون نص معلقة صغيرة من الكمون ونص معلقة صغيرة من الكزبرة اليابسة. هذه هي كل المقادير. تعالوا مع بعض شوف كيف بدنا نحضر وصفتنا. هلا هون في بول تبعنا بندير البطاطا المسلوقة، بدنا نهرسها شوي، خلص هيك بكفيها. هلا بدنا نخلطهم بايدينا منيح. انا هون نسيت معلقه صغيره من البابريكا حمراء، هي بعد ما عجنتها. هلا بدي اعملها قراص صغيره. طبعا اذا بدكم تحشوها جبنه هذا اختياري، انا اليوم ما بدي احشيها. هلا بدي اعملها قراص قدامكم تشوفوها، وبعدين بدنا نقليها مع بعض. انا هون بدي استعمل هذا الربع الكاسه المعياريه، بدي احط فيها البلاستيك المطبخ الغذائي. وهلا بدي اخذ، انا بدي عشان يجوا كلهم حجم واحد، بديش اياهم يجوا كل واحد حجم شكل. هلا شايفين كيف نضغطها منيح. هلا بدي اشيلها من هون، شايفين كيف شكلها. هي اعطتني 12 حبة، طبعا عشان انا كبرتهم، اذا بتصغرون بعطوكم اكثر. هلا على طول بدي اروح اجهز زيت تبعنا القلي ونبدا على طول. على النار حطيت قلاية وبدي احط فيها كاسة زيت، وبدي اخليها تسخن لحد ما احس انه الزيت يعني صار جاهز معنا. هلا بدي اورجيكم كيف. هلا كيف بدنا نعرف الزيت؟ زي ما قلت لكم بنحط معلقة خشب او اي عود خشب، اذا هيك طلعت معانا زي هيك رغوة معناته الزيت جاهز. هلا بدنا نسقط زي ما قلت لكم على نار متوسطة البطاطا تبعنا عشان تتحمر. هلا على نار متوسطة بدي اخليها لحد ما تتحمر من تحت وتتدهب، ونقلبها على الجهة الثانية. يعني بدنا نحمرها من تحت وفوق لحد ما يتحمر لونها وتقرش معانا، وبعدين بنشيلها. ما نقلبها على طول، بدنا اياها لحد ما تتحمر على نار متوسطة. هيها بعد ما تحمرت بدنا نقلبها، شايفين كيف شكلها. ونحاول انه ايش ما نضغط عليه عشان ما نخربش شكلها. هلا بدي ارفعهم على النار، شايفين كيف تحمروا براحتهم زي ما قلت لكم عشان يقرمشوا معانا على نار متوسطة على الاخير عشان ياخذوا راحتهم وما ينحرقوا. هيك بيطلعوا معانا. هلا بدي اكمل كل الكرات اللي معي وبرجع لكم عند التقليد.
وهي وصفتنا بعد ما خلصناها مع بعض. شفتوا كيف طيبة وسهلة كتير، وهي مقبلة الصغار والكبار بيحبوها. تعالوا بدي اورجيكم واحدة كيف شكلها. شايفين كيف مقرمشة؟ زي ما قلت لكم القلي لازم لما تقلوها على نار خفيفة، يعني تحت المتوسط بشوي. شايفين كيف مقحمشة؟ شايفين كيف من الوسط؟ طيبة كتير، لازم تجربوها وتقولوا لي رأيكم. شفتوا؟ إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوني باللايك وبالاشتراك والشير مع الأصدقاء، وشكرا لكم، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.